Bonjour tout le monde, اليوم راح نديرو le crémeux au chocolat. عندنا plusieurs étapes. La première étape, درت le biscuit à la cuillère. باش ما تجيش لا فيديو طويله، دخلوا فيديو فريزي درنا biscuit à la cuillère vanille. هنا درتو au chocolat. نحو لي 10 غرام تاع مايزينا remplacer ب 10 غرام تاع كاكاو. Ou bien sûr que le mélange تاعك تيطاليه sur le plateau فوق البابي cuisson. حنا درنا له سكر غلاس من الفوقه. نتوما خلطوا شويه سكر غلاس، une cuillère à café تاع سكر غلاس، une cuillère à café تاع لو كاكاو، ديروه فوق لو بسكوي قبل ما تدخلوه لو فور تاعكم. فوالا، ومن بعد كي يطيب خلوه حتى يبرد. احكموا لو مول اللي حتخدموا به. انا حنخدم بهذا لو مول كور، نتوما تحبوا ديرو غون ديرو كاري كيما حبيتو، قطعتوه على حساب لو مول تاعي. هذه لا بروميير ايتاب. La deuxième étape, on a la mousse au chocolat. شوفوا هاد la mousse au chocolat درناها فيديو des entremets à l'insert à l'orange. C'est la même mousse au chocolat اللي درناها base crème anglaise. وشنو دوبليت لا كونتيتي. شوفوا خليتها حتى بردت بيان، درت لها لو بابي فيلم، خليتها حتى بردت بيان. هنا واش ندير 200 غرام تاع لا كريم فريش ليكيده، نطلعها بالباتور. راح لي مقطع بات لي كنت نفيلمي، كملت كاع لا موس شوكولا، رميتها بليزيور فوا ونخلط من تحت للفوق بلا ما نحبط لا كريم فريش تاعي اللي قلت لكم 200 غرام دو كريم فريش ليكيد. طلعتها بالبيتران وقعدت نخلط، كملتها كامل لا موس ديالي. فوالا، هذا هو لو كريمو او شوكولا. دوك نخليه دو كوتي ونروحو لا تروازيام ايتاب. بور لو شوكولا موالفين تشوفوا معايا هاد ليطاب، بصح معليش نعاودها لكم. تحكموا اون فوي ترانسبارونت، دوبو 90 غرام شوكولا. انا نستعمل هذه بهذه، توجور هذه شوكولا اللي نخدم بها. فوالا، وعندي 15 غرام تاع الزيت نخلطو مع لو شوكولا. نخلطو بيان الزيت مع الشوكولا، يتخلط بيان لازم. ديرو ناكوش ماشي رقيقه باش كي تجي ديمولي وما يتكسر لكمش لو شوكولا. هنا واش نديرو نخلطوها شويه فوالا باش تجي اونيفون. انا نديرها او فري، تشد روحها لو طون باك تشد روحها بركا. فوالا، دوكا لحقنا لو مونتاج تاع لو كريمو تاعنا. هذه شفتوها معايا كي درتها او فري شدت روحها. دوك نحكموا لو مول، نقطعوا على حساب لو مول. شوفوا نتوما ولا درتو لو مول تاعكم كبير توجور زيدوا لا كونتيتي تاع الشوكولا مع الزيت. هنا واش ندير نحكم الموس هذا نسخنوه فوق النار باش يجيني ساهل كي نقطع لو شوكولا تاعي تمتم تذوب وتتقطع فاسيلمون. كي تكونوا تقطعوا زيروا على لو مولا. بيان سور لو بسكوي على كويير شوكولا اللي قلت لكم عليه، وعندنا لو كريمو درتوه في لابوش هادويا. دابور باش نبداو نحطو لو كريمو. كي نحطو لو كريمو تاعنا نسبقو في لي كوان دابور.
فوالا شوفوا لو مول تاعي. هاد لو مول هدايا لا هوتور تاعو 5 سنتيمتر. كي يكونوا دي موس هكذا دو بريفيرونس ما يكونوش عاليين. هنايا نحط لو بسكوي تاعي. فوالا طبعوا ابان شويه بركا. فوالا دوكا انا قطعت ان كارطون على حساب لو مول تاعي، نقصت له نص سنتيمتر باش ندخلوه بيان داخل. انا ولفتو معايا لي غاطو تاعي نقلبهم. هاديه كي ندير لي كارطون هنايا لازم ديروها باش يجيكم ساهل لو طرافاي. تشدوا في لو كارطون تقلبوا لو غاطو. دوكا واش ندير؟ شوفوا شاك فوا نعاودها لكم ونقول لكم باللي كي تكونوا ديروا دي موس يكونوا فيهم لا جيلاتين دو بريفيرونس يباتوا. انا حنبيتها بيان سور باش تشدروها بيان، ومن بعد نوريكم ليطاب كي نقلبوا لو غاتو. بيان سور شوفوا لا سيرفاس يونيفورم كيما موافين معايا، ونديروا اون بتيت ديكوراسيون ولو كريمو او شوكولا يكون واجد. فوالا لو كريمو تاعنا كي بيتناه. دوكا شوفوا سخنوا الموس تاعكم، عاودوا جوزوا على لو شوكولا. دو مومون بيتناها شوكولا تعاود تولي تشد روحها. فوالا دوكا نقلبوا لو غاتو تاعنا. فوالا شتو علاش قلت لكم ديروا لو كارطون؟ لازم ديروا كارطون باش يسهلكم كي تقلبوا لو غاتو تاعكم. فوالا فوالا شوفوا كيفاش يجي يونيفورم. شوفوا سي تو افي نورمال. هاد الشماغ فوق شوكولا باسكو خرجناها من كونجيلاتور. حكموا انسويتو ومسحوه برك سيتو. هذا ما كان. كي يكونوا دي مول هكا صغار ديموليو لتحت، كي يكون ان غران غاتو ديموليو للفوق. اون سي جامي لو شوكولا تشد مع المول تاعكم. حكموا توجور الموس سخنوه من هاد لو كوتي وجوزوا برك على الحديد هكذايا. جوزوا برك هكذايا يعاونكم باش تقدروا ديموليو لو مول تاعكم. فوالا دوكا نخليه تولي طومبيراتور امبيونط، نديمولي لي مول تاعي ونديرو ان بتيت ديكوراسيون. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت دوجوردي. ولا تحبوا جديد ديروا توجور جام يجيكم جديد. على بروشين.